السلام عليكم اخوتي ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي هو ان بي سبيسيال اللي ديدي aux étudiants اللي جاو يقراو في فرنسا ولا اللي ناويين يجيو يكملوا قرايتهم في فرنسا ويخدموا يتانستالاو في فرنسا. ان شاء الله غادي نهضر لكم على ثلاثه الحوايج كونيتر اللي هما مهمين جدا. اولها سميتو اون فوا يكون عندك الدبلوم ديال باك بلس 5 ولا ماستر، المهم ليكيفالون ديال باك بلس 5 ولا ليكيفالون ديال ماستر. فرنسا كتعطيك عندك الحق دوموندي واحد لاكارت ديال عام بوغ ريشيرش دومبلوا، ولكن المهم واحد الحاجه اللي هي اون فوا كدوموندي هاد لاكارت هادي ما تقدرش ترجع للستاتيو ايتيديون. هادي باش نكونوا واضحين. المهم اون فوا كتكون عندك هاد لاكارت هادي اللي كتسمى قبل ا بي اس اللي هي اوتوريزاسيون بروفيزوار دو سيجور، المهم كتسمى دابا كارت دو ريشيرش دومبلوا اللي هي فيها عام. اون فوا باش تقلب على خدمه على راحتك، المهم اون فوا كتقلب على تلقى ديك الخدمه سي دي اي ولا بروميس دومبوش اللي خصها تكون لي او دومين ديتود ديالك، عندها علاقه بالدبلوم ديالك داكشي اللي قريتي، ماشي يكون عندك ديبلوم في الفينانس وانت تمشي تخدم اون طونك اجون دو سيكوريتي ولا المهم خص يكون لي او دومين ديتود ديالك، سي او كونترا يكون كادر. هادي المهم الناس اللي كاينين شي وحدين كيديروا اون انسكريبسيون في لونيفرسيتي باش يبقى عندهم ستاتيو ايتيديون ويبقى يقلبوا او ميم طون على الخدمه، حيت اون فوا كتكون عندك هاد لاكارت ديال ريشيرش دومبلوا اون فوا كتسالي هذاك العام ما لقيتيش خدمه، الله جاب الله ما لقيتيش خدمه، الله يستر، خصك تو اوبليجي باش ترجع للمغرب، ما عندكش الحق تبقى. دونك الله يرضي عليكم خصكم تكونوا عارفين الى سميتو الدومين ديالكم تري دوموندي في المارشي وكاين الخدمه، كاينه زعما الخدمه ما توحلوش، دوموندي هاد لا بي اس هاد لا كارت دو ريشيرش دومبلوا كما درت انايا سيتي مون كا وغادي يكون الخير ان شاء الله. اون فوا كيكون هاد الدوسي اون فوا كتكون عندك هاد لاكارت وعندك لقيتي، المهم كتقلب على الخدمه لقيتي سي دي اي ولا بروميس دومبوش، كيجي واحد ليطاب اللي هي شونجمون دو ستاتيو ايتيديون للسالاريي. اش كتعني هادي؟ يعني غادي تنتقل من ستاتيو ايتيديون للسالاري، تولي خدام وتولي تكوتيزي ليطا وهادي، المهم شحال من الحوايج. المهم باش دير هاد القضيه هادي غتمشي لو سيت ديال لا بريفكتور اللي تابع لا ريزيدونس ديالك، غتشوف لا بريسيدور واش كتونفوا لو دوسي بار كوريي ولا بار فوا بوستال ولا سميتو ولا سور رونديفو كتمشي سور بلاص. المهم باش توجد الدوسي راه لا بلوبار ديال الوثائق اللي كيكونوا مطلوبين راه كيكونوا في السيت ديجا، لا بلوبار ديال الوثائق اللي كيطلبوا لكم سي دي سيرفا، وهاد دي سيرفا سي لومبلويور هما اللي كيعطيهم ليك. دونك غتمشي عند لومبلويور راه عندهم ديجا ليكسبيريونس مع شونجمون ستاتيو، سورتو لي زومبلويور اللي كي ريكروتو ان فرانس، لي زيترونجي عارفين هاد القضيه ديال الشونجمون دو ستاتيو، يعني غادي يعطيوك الدوسي كامل مكمول، ما عليك الا تمشي ديبوزيه في لا بريفكتور وتسنى سميتو وتسنى ابري لو روتور ديال لا بريفكتور. وفي لا بريفكتور كاين لو كريتير ديال السالير، الا كان مثلا لو سالير ديالك اللي باش سينيتي اللي كاين في السي دي اي ديالك في الكونطرا ديالك سوبيريور ا 36000 بروت في العام، ديك الساعه الدوسي ديالك كيتريتا في لا بريفكتور نيت، يعني وعندك الحق باش يعطوك لا كارت دو بلوري انويل ديال 4 سنين ولا اللي كتسمى باسبور طالون. سينون الا كان قل راه سميتو الدوسي ديالك كيتصيفط لواحد لورغانيزم اللي سميتو لا ديريكت، هما اللي كيعطوك واحد لوتوريزاسيون، كيديروا التريتمون، كيديروا ايتود دو الدوسي ديالك، ابري كيصيفطوا لك واحد سوا كيعطوك اوتوريزاسيون دو ترافاي ولا الريفو، والله يجيكم الريفو بيان سور. ابري اون فوا كديروا هاد ليطاب هادي تقدر تخدم تقدر تخدم اون باراليل على ما تخرج لا كارت سالاري. اون فوا كتخرج هاد لا كارت سالاري كتجي واحد ليطاب مهم جدا اللي هي ايشونج دو بيرمي ماروكان فيغ او اترونجي فيغ بيرمي دو كوندوير فرونسي. نركز عليها مزيان، ما تنساوش دوزو البيرمي في المغرب قبل ما تجيو تانستالاو في فرنسا، سورتو الناس اللي كيجيو من مورا الباك كيكون ديك الساعه شد الباك ديالو وكيجي ديريكت مع الصيف دوزو البيرمي ديالكم، الله يرضي عليكم، حيتاش قبل باش دير ايشونج دو بيرمي ماروكان
فيغ ان بيرمي فرونسي في فرنسا، خصك تكون ديجا خديتي بارمي لي كونديسيون، خصك تكون ديجا خديتي قبل ما تانستالا في فرنسا. وانا تجربتي الحمد لله سيتي لو كا. كان عندي ديجا بيرمي و ايشونجي، درت ليه ليشونج، سي فيت في سي غراتوي. و لا ديمارش، و ابخي اون فوا كديبوزي الدوسي كيعطوك واحد لاتيستاسيون ديال 3، سيتي بور موا سيتي 3 موا، باش تقدر تسوق بها على ما يخرج لك البيرمي ديالك. وديك الساعه سالات لي ديك 3 موا مازال ما خرجش، مشيت لعندهم وداروا لي عاوتاني واحد لا دات فيها وكشاو ديك لاتيستاسيون. وداز جوج سيمانات وصلني كورير كوم كوا مون بيرمي الي بري. ما تنساوش دوزو البيرمي ديالكم قبل ما تجيو تانصراو في فرنسا، سينو راه سي شير. المهم الفيديو ديال اليوم سهله. المهم 3 الحوايج مهمين جدا اكونيتر وبارطاجيوها مع صحابكم اللي ناويين يجيو يقراو في فرنسا، ولا اللي يلاه جاو كيقراو، باش يكون في علمهم هادشي. وكتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش تلايكيو وتبارطاجيو و سبسكرايب في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد. وإلا عجبكم عاوتاني هاد لو سونس ديال هاد الفيديو هذا، قولها لي في لي كومونتير سميتو، باش نزيد في هاد لو سونس، نبقى نعطيكم نصائح ولا لي زاستوس من خلال تجربتي في فرنسا. المهم السلام عليكم، et adios. الله يعاونكم.